السلام عليكم. نعم، كما قرأتم في العنوان، مسلمون يبصقون على صورة المسيح لسبب غريب جدا. وقبل أن تظلمهم يا أخي المسلم ويا زميل المسيحي، لابد أن تعرف القصة الكاملة. تبدأ قصتنا في القرن الثالث عشر الميلادي، حينما ضعف الحكم الإسلامي في بلاد الأندلس. ونقرأ من كتاب مدنية المسلمين في أسبانيا، تأليف الكاتب الإنجليزي جوزيف ماككيب، المولود سنة 1867. نقرأ بداية من صفحة 101 حتى نصل لنقطة بصق المسلمين على صورة المسيح عليه السلام. يقول المؤلف: لما ضعف المغربيون بسبب أنهم تقطعوا أمرهم بينهم زبرا وتبدل حكم العرب، يعني لما ضعف العرب والمسلمون، تقدم الصليبيون إلى قرطبة وإشبيلية في القرن الثالث عشر. ومن ذلك العهد أخذت قرطبة التي كانت في علياء المجد تتقلص وتتضاءل حتى صارت قرطبة التاسع عشر قرية حقيرة. يقول إن قرطبة كانت في زمن المسلمين في قمة المجد، لكن بعد أن دخلها الصليبيون صارت تتقلص وتتضاءل حتى صارت في القرن التاسع عشر الميلادي قرية حقيرة. يكمل ويقول: ودمر هؤلاء تقريبا كل آية وإن دقت من آيات مدنية المغربيين وذكريات فنونهم، حتى سووا كل ذلك بالتراب. يتحدث بعد ذلك ويعدد بعض مظاهر الخراب التي فعلها الصليبيون بعد أن انتصروا على المسلمين في قرطبة وإشبيلية. بعد ذلك يقول: استراح الإسبانيون قرنين كاملين وبقي الشعبان في سلم وأمان كالأخوين. ويقول بعدها إن القساوسة المتعصبين أخذوا يحرضون الملوك ضد المسلمين ويطلبون من الملوك عدم التسامح مع المسلمين. وأخيرا نجحوا في مطلبهم، وهو أن كل مسلم يوجد في بلدانهم يخير بين أمرين: إما التعميد والتنصر وإما الجلاء. فاختار المغربيون الجلاء فرارا بدينهم وشعبهم ليعيشوا في جو أمان واطمئنان. فنشأت منهم مملكة في ناحية غرناطة عدد نفوسها 3 ملايين، وكان ذلك في القرن الخامس عشر. وهو من عجائب الدنيا ومن مخازي الأمم النصرانية. فالبلاد التي نشاهدها اليوم في غاية الفقر والخراب كانت هي فردوس أوروبا في زمن المغربيين. باختصار يقول إن المسلمين والمسيحيين الإسبان كانوا يعيشون في قرطبة وإشبيلية في أمان، لكن بعض القساوسة المتعصبين حرضوا الملوك ضدهم، فخيروهم بين اعتناق المسيحية وبين ترك المكان، فقرروا ترك المكان وفروا بدينهم وأسسوا مملكة في ناحية غرناطة وكان فيها 3 مليون مسلم تقريبا. الكلام ده في القرن الخامس عشر. وكانت مملكة غرناطة هي فردوس أوروبا في هذا الوقت، لكنها في زمن المؤلف كانت في غاية الفقر والخراب. بعد ذلك تحدث المؤلف عن إنجازات المسلمين في غرناطة، وتحدث عن قصر الحمراء في غرناطة وعن عبقرية المسلمين في تأسيس هذا القصر. المهم أن تحدث كثيرا عن حضارة المسلمين في غرناطة وكيف أنهم عمروها وصارت فردوس أوروبا. ثم يتحدث عن تخريب المسيحيون الصليبيون للقصور التي بناها المسلمون، وتخريبهم لحضارة المسلمين وتدميرهم لأغلب ما استطاعوا تدميره، وفي نفس الوقت يظهر سعادته لبقاء قصر الحمراء وإنقاذه من يد الصليبيين. بعد الكلام عن غرناطة وحضارة المسلمين يتحدث المؤلف عن الملك فرديناند والملكة إيزابيلا، ويقول إن كان هناك عهد أمان بين المسيحيين وبين المسلمين في إسبانيا، لكن الملك فرديناند والملكة إيزابيلا قرروا أنهم يحاربوا المسلمين في غرناطة، ونقضوا كل العهود والمواثيق اللي كانت قائمة مسبقا مع المسلمين. كل هذا حتى يقيموا مملكة مسيحية، فنهبوا أموال المسلمين وتركوهم يموتون جوعا، حتى اضطر المسلمون في غرناطة للاستسلام. بعد ذلك يتحدث المؤلف عن إجبار اليهود والمسلمين على التنصر، فيقول الآتي: ولم ينجح القسيسون في تنصير المغربيين مع أنهم أحرقوا مصاحفهم وكتبهم كلها علانية، وجعلوا أمر المسلمين من الوجهة الدينية إلى رئيس أساقفة طليطلة المقدس زيمنز. يعني القساوسة أحرقوا المصاحف وأحرقوا كتب المسلمين، وأصبح الرئيس الديني للمسلمين هو أسقف طليطلة زيمنز. وقارنوا هذا بما فعله عمرو بن العاص رضي الله عنه في فتح مصر، لما كان بطريرك الأرثوذكس بنيامين هربان ومختبئ في الصحراء من بطش الرومان لمدة 10 سنين. أمر عمرو بن العاص أن يرجع البطريرك بنيامين وأجلسه على كرسيه، لكن فرديناند وإيزابيلا جعلوا الرئيس الديني للمسلمين أسقف مسيحي متعصب. يكمل المؤلف ويقول: وباختصار قد نقض كل سطر من سطور المعاهدة، وغادر الإسبانيون وأهانوا عهودهم،
فهاجر قسم عظيم من المغربيين تاركين وراءهم كل ما يملكونه وذهبوا إلى إفريقيا، ولكن القسم الأعظم بقوا هناك ينافقون بإظهار النصرانية، ومن لم يقبل النفاق منهم صار عبيدا للنصارى الغادرين. هكذا يا إخوة انتشرت المسيحية، طبعا بالمحبة والسلام. المهم يكمل ويقول: ثم جاءت المحنة، محاكم التفتيش، فحرم عليهم كل شيء من أمور دينهم حتى الاغتسال في حماماتهم، يعني ممنوع المسلمين يغتسلوا في الحمامات العامة الخاصة بالمسلمين. ونهبت مئات من بيوت المغربيين واليهود وطردوا من البلاد التي عمروها، ولم يبق هناك إلا العجزة الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، فكانوا يسجدون لصورة المسيح في الملأ ويبصقون عليه في خلواتهم. وبهذا انتهت صفحة جميلة من صفحات المسلمين في الأندلس، وانتصرت المسيحية بسيف المحبة على المسلمين المتوحشين المتخلفين في الأندلس. وهكذا انتشرت المسيحية بالمحبة والحجة والدليل. لكن هل يمكن أن نلوم المسلمين واليهود الذين كانوا يبصقون على صورة المسيح في خلواتهم؟ بصراحة مجرد التفكير في هذا السؤال هو في رأيي نوع من أنواع النفاق. حينما تترك الحديث عن كل ما فعله المسيحيون من قتل ونهب وإجبار وإكراه للمسلمين ولليهود وتتحدث عن بعض المساكين المستضعفين الغاضبين، فأنت بالتأكيد منافق. ده مجرد مثال بسيط جدا على ما فعله المسيحيون حينما امتلكوا القوة والسلطة، وما حدث لا يمكن أن تصفه الكلمات. مهما حاولنا أن نوضح شيئا مما حدث لن نستطيع، فما حدث لا يمكن وصفه. على سبيل المثال يحكي لنا توماس أرنولد في كتابه الدعوة إلى الإسلام صفحة 164 ويقول: قد ذكر المؤرخون أن المسيحيين الذين ارتدوا إلى الإسلام ووجدوا في مدينة ملقا التي استولى عليها جيش فرديناند وإيزابيلا في سنة 1487، بيتكلم عن مسيحيين اعتنقوا الإسلام، يقول: قد عذبوا عذابا أفضى بهم إلى الموت، وذلك بوضع الغاب الحاد المدبب في أجسادهم. ويتحدث نفس المؤلف عن إجبار المسلمين على التنصر في الحبشة في القرن الرابع عشر الميلادي في زمن الملك سيف أرعد، فيقول توماس أرنولد برضه نفس المؤلف في صفحة 135 يقول: وقد اتخذ الملك سيف أرعد تدابير صارمة ضد المسلمين في مملكته تقضي بإعدام كل من أبى الدخول في المسيحية أو نفيهم من البلاد. والأمثلة على انتشار المسيحية بالسيف وبالإكراه كثيرة ولا يمكن أن تحصى، لكن اللي عرضناه كافي جدا. قارنوا كل هذا بما يقوله عزيز سوريال في كتابه تاريخ المسيحية الشرقية صفحة 104، حيث يقول الآتي: أما العرب فقد أتوا لتحرير القبط من هذه الأغلال البيزنطية، إذ كان موقفهم من أهل الكتاب أو أهل الذمة موقفا كريما وسمحا، تأكدت فحواه من واقع العهد العمري الذي كفل للأقباط حريتهم الدينية بشكل لم ينعموا به أبدا تحت النير البيزنطي. ولقد اتضح هذا الموقف العربي الحكيم بعد أن استقر الحكم العربي في مصر، فلقد خرج البطريرك الشريد بنيامين من مخبئه في الصحاري لمدة 10 سنوات، واستقبله القائد عمرو بن العاص باحترام شديد، ثم أعاده إلى منصبه في الإسكندرية معززا مكرما ليرعى شؤون كنيسته. والحق أن العرب قد أبدوا تسامحا كريما مع جميع الطوائف المسيحية على مختلف انتماءاتها. الخلاصة هي أن مفيش مقارنة بين الفتوحات الإسلامية وانتشار الإسلام وبين الغزوات المسيحية وانتشار المسيحية. مفيش وجه مقارنة بين رحمة المسلمين الفاتحين وبين همجية الغزاة الصليبيين. وكنت ذكرت مواقف أخرى في فيديو سابق بعنوان التاريخ الأسود للمسيحية، لكن اليوتيوب عمل نوع من الحظر على الفيديو، حتى لما تحاول تفتحه من البطاقة تظهر هنا أو هنا أو في وصف الفيديو ممكن الفيديو ما يفتحش عندك، لكن في مواقف تانية. ولو حابين تقرأوا مزيد من المحبة المسيحية ممكن تقرأوا كتاب التاريخ الأسود للكنيسة بقلم القس دي روزا، وهو مترجم من الألمانية. الكتاب ده كتاب جيد جدا وممتاز جدا في هذا الموضوع. على كل حال لن أطيل عليكم أكثر من ذلك. انتهى الفيديو، إذا استفدتوا منه اضغطوا لايك وانشروا المهتمين تعمل الفائدة. ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال بيترون، والرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.